Les banques marocaines, on sait, c'est le blanchiment de l'argent du hashish. Ça, tout le monde le sait. Et Royal Air Maroc, elle transporte autre chose que des passagers. Et ça, tout le monde le sait. تعتزم الخطوط الملكية المغربية إيداع شكوى أمام القضاء الفرنسي ضد وزير الخارجية الجزائري عبد القادر مساهل بتهمة الإساءة للمملكة، حيث من المقرر تقديم الشكوى في 20 جانفي المقبل. ونقلت مجلة جون أفريك أمس الخميس عن مصادر وصفتها بالمطلعة أن اللمسات الأخيرة لرفع الدعوى القضائية ضد وزير الخارجية الجزائري قد استكملت، حيث جرى توكيل محاميين فرنسيين مختصين في قانون الصحافة، إضافة إلى محام مغربي وصفته جون أفريك المقرب من القصر الملكي. وكان الوزير عبد القادر مساهل اتهم بنوكا مغربية بتبييض أموال الحشيش، مؤكدا أن شركة الخطوط الجوية الملكية لا تنقل المسافرين فقط عبر رحلاتها إلى دول أفريقية، في إشارة منه إلى تورطها في نقل المخدرات أيضا. وخلفت تصريحاته جدلا واسعا، حيث قام المغرب باستدعاء سفيره بالجزائر للتشاور بخصوص هذه التصريحات قبل أن يعيده إلى مقره. وليصلك كل جديد اشترك الآن.